في ناس بتدخل القلب من غير ما تدق الباب، بوشها البشوش وروحها الخفيف، وبحضورها اللي بيفضل عايش حتى بعد الغياب. سليمان عيد، الاسم اللي ما كانش بيصدر نفسه نجم، لكن كل واحد فينا شافه بطل بطريقته وبضحكته وبطيبته. سليمان عيد ابن حي شعبي مصري، اتربى على البساطة وكلمة الحمد لله في كل ظروف. درس في المعهد العالي للفنون المسرحية قسم تمثيل، لكنه ما كانش من الدفعة اللي الأضواء كانت بتجري وراها. كان من الناس اللي بتشتغل في صمت وبتفرح بنجاح غيرها. سنين طويلة بيعدي في مشاهد صغيرة، بيطلع دقيقتين في فيلم بس بيسيب بصمة ما بتتنسيش. ومن أشهر البصمات دي مشهده اللي عمره ما يتنسي في فيلم الباشا تلميذ. كله تمام يا باشا، الحمد لله. الأمن مش مستتب والنفوس مش صافية، وشكلها كده عركة كبيرة من أهل العريس وأهل العروسة، وهنطلع النهارده ب 30 محضر. يا عم اختفى أنت. وفضلت إفيهاته في الفيلم ده عايشة معانا لحد النهارده، ده غير أدواره اللي موتتنا من الضحك زي فيلم عسكر في المعسكر والناظر وظرف طارق وفول الصين العظيم وميدو مشاكل، وغيرها كتير من الأعمال المميزة اللي شارك فيها النجم الراحل. ومن أبرز مشاهده الكوميدية في الفترة الأخيرة ظهوره مع كريم محمود عبد العزيز في فيديوهات على التيك توك، زي تقليدهم لمشهد من فيلم طيور الظلام وأدائهم لأغنية الحلدان اللي أظهروا فيها خفة دمهم وتلقائيتهم. العلاقة بين سليمان عيد وكريم محمود عبد العزيز كانت أكتر من زمالة فنية، وكانوا دايما بيظهروا في فيديوهات بتبين صداقتهم القوية. وفي أحد الفيديوهات ظهروا وهم بيأدوا أغنية مالك يا صاحبي بطريقة مميزة، وكان باين التأثر ده على وجه الفنان كريم محمود عبد العزيز اللي كان في حالة صدمة من فقدان أعز صحابه. الناس كانت بتشوفه وتشوف نفسها فيه، في طيبته، تلقائيته، في خفة دمه اللي كانت طبيعية ومش مصنوعة. أكدت إحصائية عن الجريمة أن هناك رجل يقتل كل 3 دقائق. ده راجل غلبان قوي، كل 3 دقائق يقتلوه. يا صبره طولة بال والله. في مسلسل الكبير قوي ظهر في مشهد واحد بس، لكن حضوره كان طاغي والضحكة طايرة من غير ما يتكلم كتير. كان بيمثل كل مواطن بسيط بيحب الحياة رغم التعب. النهاردة الضحكة اختفت من وشه، لكن سابت أثرها في وشوشنا كلنا. سليمان عيد مات، جملة تقيلة على القلب محدش كان مستعد يسمعها. الناس اللي زي سليمان ما بتموتش، بتفضل تعيش في قلوبنا وفي ضحكنا وفي ذكرياتنا. في كل مرة هنشوف فيلم كان فيه هنبتسم ونقول الله يرحمك يا جدع، مش هتتكرر ولا هيجي زيك. وداعا سليمان عيد، بس ضحكتك عمرها ما هتغيب.